اقوى compliment نجم تسمعه après une greffe هو انه ما يفيق بيك حتى حد. الهدف مش انه الناس تقول محلاها ال greffe اللي عملتها، mais انهم يحسوا انه وجهك طبيعي وتبان اصغر. وباش نوصلوا ل une greffe invisible لازمنا نركزوا برشا على quelques détails، مثلا l'orientation تاع زراعة البصيلات اللي تتماشى مع ال sens نتاع شعرك، une densité capillaire naturelle اللي تخلي ما فماش فرق بين شعرك من قدام ومن تالي، et bien sûr le dessin de la ligne frontale اللي يتماشى مع عمرك وال forme نتاع وجهك. والحاجة اللي لازم نعرفوها انه une densité exagérée ولا une ligne frontale tracée de manière artificielle يخليو ال greffe باينه. وفي الاخر الشعر لازم يكون fusionné مع ملامح وجهك. وانت اذا عندك d'autres critères qui permettent de différencier entre une greffe naturelle ولا une greffe artificielle، خليهم لي في les commentaires.